ولا يهمك ولا يكون بخاطرك. جمهور ريال مدريد يواسي فيدريكو فالفيردي بهاي الكلمات ويقول له فدوة لك ركلة الجزاء وفدوة لك كأس العالم كله. هسه نجي المباراة، مباراة استحوذ فيها نادي الهلال السعودي وسيطر اكثر اوقات المباراة، وخاصة الشوط الاول. بالشوط الاول كانما نادي ريال مدريد مو موجود، نادي ريال مدريد ضايع بالشوط الاول. نادي الهلال سيطر، سدد، مرر، هدد. ما اعرف، يعني ريال مدريد اتوقع نسبة الرطوبة العالية اثرت على نادي ريال مدريد. لاعبين ريال مدريد ما متعودين على هاي نسبة الرطوبة العالية، لكن بالشوط الثاني بعد ما حفزهم تشافي الونسو رجعوا مندفعين. كمان ان شاء الله القادم افضل لكتيبة تشافي الونسو. نخطأ حاليا افضل ما نخطأ بعدين، نتعلم من اخطائنا حاليا. بس احب اوصل رسالة جمهور برشلونة، انت ناديك ما موجود بين الكبار، هاي بطولة للكبار، انت ناديك صغير ما موجود بين الكبار، فانت لا تهايط وتصيح الهلال السعودي. ترى الهلال السعودي نادي عريق، افضل نادي باسيا، اكثر من حقق دوري ابطال اسيا، اربع مرات حققها الهلال السعودي. تقول لي الهلال السعودي نادي ضعيف؟ لا، نادي الهلال السعودي نادي كبير اكبر منك، فلا تهايط وتخبصنا انه انت عادلت وما اعرف شنو. انت ناديك ما موجود بالبطوله، لا تشجع. اما اشوف لك فريق شجع، شو تشجع؟ باريس؟ باريس العام رقعتكم، ديمبلي احتبيكم، الانتر السنه رقعكم، بعد شو تشجع؟ ماكو نادي شجع. السيتي تعبان ترى، لا تفكر الشجعه مثل ذيك السنين.